إن الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. أما بعد، فيقول الله تعالى في كتابه المبين: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنما المؤمنون إخوة. وقال الرسول عليه الصلاة والسلام: المسلم أخو المسلم. صدق الله العظيم وصدق رسوله الكريم. ساداتي وأحبائي، هذا اليوم الذي نتحدث عنه الآن يوم عظيم، لا لأنه يوم عيد ولا لأنه يوم استقلال، بل فقط لأنه يوم نظهر فيه توافقنا وتواحدنا مع إخواننا المسلمين يسكنون في أرض هي شبه الجنة في مناظرها ومناطقها وميائها وأجوائها، لكن العدو الهندوكي قلبها عليهم صعيدا وجحيما بظلمه الشديد وقهره العظيم. نعم، هي أرض نسميها كشمير. إخواني في الله، أهل كشمير ما زالوا في عذاب الرق والسجن والقتل والهتك منذ ما رزقنا الله نعمة الحرية والاستقلال والحياة والعزة بشكل وطني حر مثل باكستان، ولكن رغم ذلك هم يهتفون بحياة باكستان ويظهرون حبهم وإخلاصهم لأهل باكستان ويرفرفون العلم الباكستاني يوم الاستقلال الوطني، ويتحملون في ذلك كل مشقة ومصيبة من الضرب والقتل والسجن. وواجبنا نحو إخواننا الكشميريين أن نبادلهم نفس الإحساس والشعور وذات الحب وذاك الإخلاص. ندعو الله أن يكتب لهم نصرا عزيزا وفتحا قريبا.